حلو قوي قماش الخياميه ده، اعمله كفتان عشان ابقى في رمضان كده. رمضان هيبقى باين ولا باين اكتر والبس فرع نور ولا 2 كفتان فوق بعض؟ استني لا استني، انت كده هتبقي فراشة الحاج حناوي. حتى رمضان عملوا له اوتفيت محدد ولازم كلنا نلبسه، حتى انا هو لابسه كفتان، بس بيني وبينكم لزوم التصوير. بس بصراحه كده هو اي رمضان احلى، بتاع زمان ولا بتاع دلوقتي؟ رمضان زمان كان مختلف عن رمضان دلوقتي بكتير، كان هادي ولطيف وتحضيراته مش بتعمل اي لود علينا، معظمه عزومات وتجمعات عائليه وبيقتصر على الاكل والشرب بس. اللي حضر رمضان زمان بيبقى عنده ذكريات قد كده فضل يكونها سنه ورا سنه عشان يحكيها لاولاده. اما رمضان دلوقتي بقى زحمه وبهرجه بس في كل حاجه، ظهر الاحتفال بتاعته زادت شويه، ومع تطور واختلاف كل حاجه حوالينا اكيد احتفالنا برمضان برضو هيتطور ويتغير. يعني رمضان زمان واحنا اطفال كان لازم نتجمع قبل رمضان باسبوع ونفضل نعلق الزينه بتاعه رمضان بين البيوت وبعضها، كان لازم نسمع المدفع قبل الفطار ونستنى المسحراتي ينده على اسامينا، وبعد الفطار الولاد تفضل تلعب كوره في الشارع او يفرقعوا صواريخ ويعملوا مقالب في اللي رايح واللي جاي ويقعدوا قدام التلفزيون يستنوا بكار. هي كلها حاجات تبدو ان هي سطحيه وبسيطه بس معلمه جوه كل حد فينا. زمان كانت مواعيد شغلنا كلها قريبه من بعض وكلنا تقريبا بنخلص في نفس الوقت، حتى الاماكن اللي كنا ساكنين فيها كانت كلها قريبه من بعض، فكان سهل ان العيله تتجمع كلها اكتر من مره في الشهر. لكن دلوقتي الدنيا بقت اصعب، بقى اللي شغال في محافظه تانية واللي مسافر بره، بقى صعب ان احنا نتجمع غير يوم واحد بس في الشهر، وكله بيجي يفطر ويمشي على طول عشان يا دوب يلحق اللي وراه. مبقاش عندنا وقت نفضل نقعد ونحكي مع بعض لحد السحور زي زمان، بقى في عبء وتكاليف زايده في العزومات، حتى الاكل لازم يكون فيه بهرجه ولازم نعلي على بعض في الاصناف اللي بتتعمل، بقينا لازم نعزم قرايبنا علشان نرد العزومه مش علشان نتجمع ونشوف بعض. وبقت زينه رمضان موجوده في البيت بس، لازم نعمل رمضان كورنر علشان نتصور فيه وكل الناس اللي تجيلنا تشوف رمضان كورنر بتاعنا، ولازم طبعا زينه رمضان بتاعتنا تبقى اكتر واحلى من زينه رمضان بتاعت قرايبنا اللي كنا عنده. للاسف في الاخر الموضوع بيتحول اننا بنعلي على بعض في كل حاجه، مش اللي قادر بيعمل واللي مش قادر ما يعملش، كل حاجه اتحولت لقاعده ولازم الكل يمشي عليه مش حسب ظروف كل واحد. ما بقاش العادي ان احنا نعمل حاجه في البيت ناخدها معانا زي اكل او حلويات او اي حاجه نوفر بيها مجهود على ست البيت اللي عزم، او حتى ناخد هديه معانا البيت محتاج، بقى لازم ناخد معانا هديه غاليه قوي او اي اختراع من الحلويات اللي طالعه موضه. للاسف الموضوع ما بقاش بسيط وبقى تكلفه زياده على اللي عازم واللي هيتعزم. كان في طبق حلويات دايما رايح جاي بين الجيران وبعضها، يا ترى مين لسه بيعمل كده مع جيرانه لحد دلوقتي؟ مسلسلات رمضان زمان ما كانتش عددها كبير كده وما كانتش واخده حيز كبير قوي في حياتنا، كان يا دوب هما كام مسلسل يتعدوا على صوابع الايد وفوازير رمضان. العيله واللمه والجيران هي اللي كانت واخده اغلب الوقت، كان لازم بعد التراويح يشربوا الشاي مع بعض سوا. حتى اللبس في رمضان بقى حمل ولود على كل البنات، ما ينفعش تخرجي بلبس عادي كده، لازم تلبسي كفتان او اي حاجه تليق على الاجواء الرمضانيه. كان العادي لو انت متدين فانت متدين طول السنه، الناس كانت بتعامل بعض كويس وحافظين لسانهم على طول. اما مظاهر التدين دلوقتي تفضل تعلى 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 في رمضان وتنزل باقي السنه، وكأن المفروض ان انت تبقى محترم ومؤدب ومتدين في شهر واحد بس. كلام عن رمضان زمان وذكرياته ما ينفعش تتلخص في كلمتين، بس لو بصيت على رمضان دلوقتي فانت ممكن تلخصه يا دوب في كذا كلمه: اكل وشرب وحلويات وخيم رمضانيه. بس بمناسبه الكلام عن الخيم الرمضانيه فهي كانت موجوده من زمان جدا، بس برضو اتطورت زي ما حاجات كتير اتطورت في رمضان. هي كانت موجوده في العصر الفاطمي وكان اسمها بيت الشعر، وكان فيها مسابقات وتواشيح دينيه وحلقات ذكر، وكمان كان فيها اكلات شعبيه مصريه. وبعد كده اتطورت وبقت خيم رمضانيه بتقدم فولكلور مصر، وبقوا يجيبوا محمد عبد المطلب وشفيق جلال، وكانوا بيقسموا رمضان ل3 اقسام. يعني ال10 ايام الاوائل كانوا بيجيبوا شيوخ مشهورين زي الشيخ صديق المنشاوي، وتاني 10 ايام كانت مخصصه لمغنيين الفولكلور والمأثورات الغنائيه، وفي اخر 10 ايام كانوا بيسمعوا لكبار الفنانين زي ام كلثوم ومنيره المهديه، وكان برضو بيبقى فيها عروض تنور. وزي ما كل حاجه اتغيرت خيم رمضان كمان اتغيرت وبقى فيها بهرجه هي كمان. لو سالتكم بتحبوا رمضان زمان ولا رمضان دلوقتي يا ترى هتردوا تقولوا ايه؟ انا بنسبه كبيره عارفه الاجابه بس عاوزه اسمعها منكم، واكتبوا لي في التعليقات انتوا اخترتوا الاجابه دي ليه.